بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هيلعب منتخب مصر والمنتخب الاسباني. طبعا الماتش لازم يبقى بطريقه دفاعيه. حسام حسن هيلعب بخمسة 4-1، وانا اعتقد انه مفيش حل غير انه يرجع لطريقه الامم الافريقيه لما كان بيلعب بثلاثه في الدفاع، في ليبرو، في مساكين وليبرو يعني. ليبرو متقدم بقى متاخر مش تفرق يعني، لكنه هو عايز يضيق المساحات على اسبانيا. اسبانيا طبعا فريق يعني ده بطل العالم، فاحسن فريق في العالم. فهو خايف طبعا، وللاسف اللي مخوفه الميديا والاعلام. يعني حسام حسن جريء طبعا، لكن هو خايف يشيل سكور كبير. فالميديا بتاعت آه، الكوره في مصر تهاجمه وتطالب برحيله. طبعا دي ضغوط. انت المفروض تسيب المدرب ما يبقاش عليه ضغوط ويجرب. لازم عشان يلعب براحته. اللعيبه كمان بتشال من عليها ضغوط، عشان دي بروفا الماتش بلجيكا. فاتمنى انه حسام يعني يحاول يشيل الضغوط عن نفسه على قد ما يقدر، ويشيل الضغوط عن اللعيبه على قد ما يقدر، ويلعب ماتش كويس. على فكره يعني انت لما تتغلب من اسبانيا اثنين ولا ثلاثه مش شغلانه يعني، ما فيهاش مشكله. حتى لو اتغلبت اربعه عادي، ما انت غالب السعوديه اربعه عادي يعني. يعني المدرب السعودي ما افتكرش، مدرب السعوديه ما افتكرش انه مشي بعد ماتش مصر عادي، هو على ارض السعوديه. فانا اشوف انه حسام المفروض يشيل من عليه الضغوط، ويشيل من اللعيبه الضغوط، ويلعب ماتش الحقيقه جيد، ويجرب فيه اللعيبه، ويجرب فيه خطط مختلفه. يعني ان شاء الله حتى يلعب بخطتين مختلفتين في الشوطين. يعني ايه المشكله؟ لازم يجرب علشان يعرف هو هيعمل ايه في ماتش بلجيكا، وايه الانسب والافضل. اتصور هو ده المفروض يحصل، لكنه يعني هنشوف الماتش، هنشوف. واتمنى التوفيق لحسام، واتمنى التوفيق للمنتخب طبعا. في برضو موضوع كاموش، اذا تم تفعيل عقده لو لعب 60% من المباريات. طلع انه العقد بتاع كاموش في السنه بمليون و200 الف دولار اذا اتفعل العقد. يعني اذا الاهلي فعل عقد كاموش هيدفع له في السنه مليون و200 الف دولار. الراجل ده كان في النادي بتاعه بياخد 180 الف دولار في السنه. متخيلين يا جماعه؟ متخيلين لاعب بياخد 180 الف دولار في السنه، الاهلي جايبه اعاره 6 شهور بنص مليون دولار، واذا فعل له العقد، اذا فعل له العقد يدفع مليون و200 الف دولار، 6 اضعاف الرقم اللي كان بياخده في اوروبا. ومحدش بيسال ليه؟ ومحدش بيسال طب ازاي العقد ده اتعمل كده؟ والارقام دي بناء على ايه؟ يعني وفي النهارده مشكله طلب لو اشرك كام وش 4 ماتشات من 6 مباريات اللي باقيين في الدوري هيدفع له العقد. يعني هيبقى الاهلي مطالب ان هو يدفع مليون و200 الف دولار لكام، مش عشان يعيره، مش عشان يلعب في الاهلي اللي هو مش عايزه الأهلي. او يديله 150 الف دولار علشان يسوي معاه غير عقده، غير ال 500 مليون 500 الف دولار. يعني حاجه، يعني حقيقه حاجه زهق، وعقود غريبه الحقيقه. برضو من الصفقات اللي شبه انتهت في الاهلي، او في كلام قوي جدا ان هو تقريبا خلصوا معاه اكرم توفيق. اكرم توفيق غالبا هيرجع الاهلي الموسم الجاي. وانا بشوف انه اكرم توفيق اصلا ما كانش المفروض يمشي. اكرم توفيق الاهلي كان محتاجه، وكان بيلعبه في وسط الملعب، وهو بديل، هو البديل الوحيد لمروان عطيه على فكره في الاهلي. مفيش بديل تاني. وكان بيلعب احيانا كمان باك يمين، وكان بيسد فيها، وكان بيأدي فيها كويس. الاهلي وادارته قلبين على هاني ابو ريده. ليه بقى قلبين على هاني ابو ريده؟ ابو ريده كان ماتش الترجي، فكانوا طالبوه ان هو يتوسط مع الاتحاد الافريقي علشان يبقى في جمهور في ماتش الترجي. فطبعا انا ابو ريده قال لك ما ردش على التليفون اصلا يعني، ما رضيش يرد عليهم. طب انت النهارده يعني تستخدم نفوذ لواحد له مكانه في الاتحاد الدولي. انت في عقوبات ودي لوائح. يعني طب هو انت النهارده لو اتوسط وعمل كده، طب ما الانديه ما دام مفيش تكافؤ فرص، ما في انديه اتعاقبت برضه زيك. فقلبين على هنا بريده، مش طايقين هنا بريده. دي المشكله اللي بين الخطيب وبين هنا بريده.
يعني انه كان عاوز هنا ابو ده يتوسط ويخلي فيه جمهور يشيل العقوبه بتاعه الاهلي، ويخلي فيه جمهور قدام الترجي. هو اكيد لو كان في جمهور قدام الترجي كان الاهلي كان يقدر يصعد اكيد، لان الجمهور بيفرق الحقيقه بشكل كبير جدا. لكن ده مش مبرر، يعني الراجل يعني المفروض ان هو ده مش دوره اصلا يعني. هاني رمزي وتصريحاته. هاني رمزي، انا مش شايف هاني رمزي قال حاجه، اي حاجه الحقيقه، وقاعدين الحقيقه الميديا والاعلام في مصر. هاني رمزي بينشر اسرار الاهلي. ايه هي اسرار الاهلي؟ قال انه كان رايه انه امام عاشور كان يتعاقب بانه هو يمشي، يتجمد ويمشي بعد ما تخلف عن ان هو يسافر مع الفريق في بطوله افريقيا. ايه السر في كده يعني؟ ده رايه. وقال انه اتكلم على البطء في المفاوضات مع حامد حمدان والفخوري. برضو الميديا نفسها والاعلام والدنيا كلها اتكلمت عن البطء في التعاقدات، وقالت انه السبب انه حامد حمدان راح بيراميدز والفخوري راح بيراميدز انه كان في بطء في المفاوضات. هو ايه الاسرار في ده يعني؟ لكن الحقيقه الميديا والاعلام عايز يشيل اي حد كبش في ده. النهارده وليد صلاح الدين طلع له قرار بانه ما تاخدش اي قرار غير لما ترجع لسيد عبد الحفيظ. يعني طب انت مقعده ليه؟ يعني وفر المليون جنيه اللي بتديله في الشهر. يعني حاجه صعبه جدا. قال لك مش من حقك تاخد اي قرار غير لما ترجع لسيد عبد الحفيظ. طب خلاص ياخد القرار سيد عبد الحفيظ يعني. طيب خلاص انت ما يعني انت قاعد تعمل ايه؟ وسيد عبد الحفيظ نفسه هيبقى متواجد طول الوقت. طب خلاص انت مقعد وليد صلاح الدين ليه؟ عايزين كبش فدا. ده اللي بيحصل في الاهلي. والاهلي برضو يعني قدم في الرابطه طالبه حكام اجانب لماتشات الاهلي في الدور الثاني. ماتش الاهلي وبيراميدز هيبقى بحكام اجانب، وماتش الاهلي والزمالك برضو بحكام اجانب. وده شيء كويس عشان في البلاي، وعشان ما حدش يقعد يقول لك الحكم ظلمني والحكم نفخني والحكم ودى الدوري هنا ودى الدوري هنا. سهله. يبقى الحكام الاجانب ما حدش بيعلق عليهم يعني. الزمالك بعد ما اقترب من حصد الكونفدراليه، والكونفدراليه تعني بالنسبه للزمالك 4 مليون دولار، فطبعا ده رقم يعني هينعش خزينه الزمالك. الزمالك يعني ما فيش فلوس، ده عليه 14 ايقاف قيد. فبدا يفكر في ايه؟ اول حاجه في المكايدات، صفقات المكايدات، عايز يقلب الاهلي. قال لك احنا لو خدنا ال 4 مليون دولار بتوع الكونفدراليه احنا هنعمل ايه بقى؟ هنقلد الاهلي في ايه بقى؟ في الخيبه. ابتدوا يكلموا احمد عبد القادر، وابتدوا يكلموا القندوسي، الاثنين اكس الاهلي. طب يعني قال لك ده ما هم خدوا مننا زيزو وبن شرقي وامام عاشور، احنا نعمل حاجه بقى. تعمل ايه؟ ما تدور على احتياجاتك. دور على احتياجاتك يا عم وجيب لعيبه كويسه يا عم. وبعدين اللعيبه دي انت هتديها ارقام كبيره جدا على الفاضي. انت ممكن بارقام اقل تجيب لعيبه احسن منها اصلا. يعني انتوا عندكم مشاكل كتيره جدا. يعني بلاش صفقات المكايده، ما تقللش الاهلي. انت مش ند للاهلي اصلا، وخصوصا في القدره الماليه. وبعدين انت لما تعمل كده، طب ما الاهلي يرد عليك بفتوح عبد المجيد وحسام عبد المجيد، ولا الاهلي هيسكت؟ واخرتها ايه يعني؟ وانت شايف الاهلي حاله حلو قوي لما عمل كده يعني؟ ما الاهلي حاله بنيل 60. فاتعلموا بقى يعني انه يعني ده مش طريق صحيح. لكنه للاسف بيحصل كده. طبعا في الزمالك برضه شيكوبانزا اصيب، وده شيء جيد للزملكاويه الحقيقه، خصوصا قبل ما ماتشات الدوري وافريقيا كمان الكونفدراليه. وغالبا هيقعد طول السنه مش هيلعب يعني. ده شيء برضه كويس للزملكاويه، لانه الحقيقه شيكوبانزا بيبقى عبء على الفريق اكتر ما بيبقى مساعد للفريق. الاعارات الزملكاويه كمان راجعه، محمد عاطف والزناري وحسام اشرف. ده طبيعي جدا، الزمالك معاش فلوس يقدر يجيب صفقات كتيره، فعاوز يغذي الفريق باي لعيبه. فطبعا عايز يرجع الاعارات، محمد عاطف والزناري وحسام اشرف هيبقوا اضافه. وان كان يعني المستوى بتاع الثلاثه انا مش شايف ان هو يعني واو، بس يعني احسن ما فيش. ما انت ما قدامكش حل تاني يعني. انت معكش. انت حتى ال 4 مليون دولار دول هتدفع منهم مثلا ثلاثه لايقافات القيد، ويتبقى لك مليون دولار هتجيب بهم صفقتين للمكايده، القندوسي عندك او احمد عبد القادر. مش هتبقى لك حاجه، فانت هترجع الثلاثه التانيين.
اللي هم انت كنت عرضتهم السنه اللي فاتت، وبالتالي انا بشوف انه الزمالك ده غالبا هيبقى الصفقات بتاعته، مش هيبقى عنده حاجه جديده يقدر يعملها لانه ما فيش فلوس الحقيقه. ده الاحداث اللي حاصله في كره القدم في مصر، وشكرا جدا ليك.